السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله هنعمل مع بعض البسبوسة بطريقة سهلة وبسيطة، وإن شاء الله بإذن الله هتظبط معاكي من أول مرة وهتاخدي بسبوسة جنان طرية ومرملة وحاجة كده بصراحة آخر جمال. ان شاء الله باذن الله المقادير اللي هقولها لك للبسبوسه دي هتبقى مظبوطه معاكي من اول مره، ولا تلفي بقى ولا تحتاري وتدوري وتتوهي في كذا طريقه موجوده على النت. الطريقه دي هي من اخر الخلاصه. يلا بقى نقول مقاديرنا واحنا بنشتغل عشان نخلص الفيديو كده بسرعه وتقوموا تعملوها على السريع. الصينيه اللي قدامكم دي واخده نص كيلو بسبوسه. هقول لكم مقادير نص كيلو ومقادير الكيلو و2 كيلو وضعفي زي ما انت عايزه. مقاديره نص كيلو. اول حاجه هنسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب نص كيلو من دقيق البسبوسة أو السميد الناعم بتاع البسبوسة، هتلاقيه متوفر في السوبر ماركت أو عند أي حد بيبيع خامات حلواني. هبدأ معاكم بالشربات وهحتاج كوباية ونص من السكر وقدهم مية، يعني كوباية ونص سكر وكوباية ونص مية، ونرفعهم على النار ونقلب كده لغاية لما السكر يدوب. وبعد كده أول ما يبتدي يغلي هنبدأ نحط نص ليمونة أو ليمونة كاملة. أنا بحط ليمونة كاملة. وبعد كده شرايح برتقان وسيبيها بقى كده تغلي دقيقتين كده بالكتير، ما تكتريش عليها. انا عايزه العسل بتاع البسبوسه يكون عامل زي الميه كده، ما يكونش تقيل. تمام. عسل البسبوسه بيكون خفيف وبيكون ساخن. انت لو عملتيه من قبلها وبرد معاكي وخلصتيه وسبتيه وبرد معاكي، ابتدي بقى قبل ما البسبوسه تطلع من الفرن تكوني عامله حساب حطاه على النار لغايه لما يغلي، لان العسل بتاع البسبوسه لازم يكون سخن مولع، يعني يكون بيغلي كده. تمام. والبسبوسه طالعه من الفرن سخنه مولع. ندخل بقى على البسبوسة وهنجيب حلة كده عشان هتحطها على النار، ونحط نص كوباية من السمنة وكمان كوباية من الزبادي وحوالي نص كوباية من الحليب ونص كوباية من اللهم صل على سيدنا محمد السمنة ونص كوباية من السكر وعلبة زبادي. نقلب الكلام ده كله على بعض وهو على النار، على نار هادية. انا مش عايزة الكلام ده يغلي، انا عايزاه يدوب كده على نار هادية. تمام. وبعد كده هنجيب بقى المكونات الجافة بتاعتنا، هو نص كيلو دقيق بسبوسة أو دقيق سميد. تمام. هنحط عليه حوالي كده 100 جرام من جوز الهند. نحمصه كده على النار، نحمصه كده خد لون على النار. تمام. انا جربته بصراحة، مرة عملتها خد لون كده زي ما انتوا شفتوا، ومرة عملتها من غير ما ياخد لون، وكان الأحسن والأطعم اللي هي الجوز الهند بتاعها واخد لون على النار. نحط كمان على تمام. المكونات الجافة حوالي نص كوباية من البودر. هنقلب المكونات الجافة مع بعضها ونجيب بقى الخليط اللي احنا سيحناه على النار ونحطه كده على البسبوسة ونقلب بالراحة. انا مش عايزة اعجن، انا عايزة بس ادوب كل الدقيق في الخليط اللي احنا عملناه على النار، اللي هو خليط السمنة والسكر والحليب واللهم صل على سيدنا محمد والزبادي. تمام كده. هدوب كل الكلام ده كده مع بعض هبس. ولو احتجت لبن، يعني انا لو احتجت اللهم صل على سيدنا محمد لبن اللي هو الحليب، هابتدي إن أنا أحط شوية بشوية بالتدريج ولا يهمِّك خالص ولا تقلقي. يعني لقيتِ العجينة ناشفة معاكِ حطّي حليب براحتك أو حطّي زبادي وقلّبي، يُفضّل تحطّي حليب. تمام. وقلّبي لغاية لمّا تاخدي القوام اللي أنتِ عايزاه اللي هتشوفوه دلوقتي. طيب لو كان القوام اللهم صل على سيدنا محمد جِه طري معاكِ زيادة عن اللزوم، حطّي دقيق بسبوسة ولا يهمِّك خالص، برضه مش هيأثّر معاكِ في أي حاجة. هو شوية كده أو شوية كده مش هيأثّر حاجة في المقادير. تمام كده. أنا حطّيت اللهم صل على سيدنا محمد. خلاص بعد ما بسّيت، ما بسّيتش كتير أو إن أنا ما عجنتش كتير، هادهن صينية كده بالسمنة. في ناس بتحط طحينة بس أنا باحط سمنة عادي. تدهني صينية كويس جدًا بالسمنة. تمام. ونحطي الخليط بتاعنا اللهم صل على سيدنا محمد. لو احتجتِ اللي أنتِ تساوي السطح كده، لقيتيه ناشف معاكِ وعايزة تساويه، ممكن تحطي شوية لبن أو تبلّي إيدِك باللبن اللي هو الحليب يعني، وتبتدي تساوي السطح بيه. ده العسل على النار أهوّة. باحط لسه الليمون عليه، يا دوب كان قايم يغلي حطيت الليمون وهاحط شرايح البرتقال واسيبه كده يا دوب دقيقتين بس على النار. تمام كده. يبقى قوام البسبوسة بتاعتِك قبل ما تدخليها الفرن لازم لا تكون ناشفة أوي ولا طرية أوي. تمام. تبقى ناشفة معاكِ بس يعني طرية شوية، يعني ما تبقاش إن هي ناشفة أوي. تمام. ولا تكون طرية أوي. دي هتطلع معاكِ مضبوطة وناجحة من أول مرة. يعني باشوف الناس بتعملها بتكون طرية جدًا. لأ، كده القوام اللي أنتم شايفينه قدامكم ده هو القوام المناسب. أنا باحب أقطّعها قبل ما تدخل الفرن، وكده الأفضل تقطّعيها بأي شكل أنتِ عايزاه. ممكن بقى تزينيها
بصراحة ما كانش عندي في اليوم ده أي حاجة أزيّن بيها، ممكن تزيّني بقى بسوداني، بلوز، أيًا كان اللي أنتِ حاباه يعني، تحطي كده واحدة، واحدة جوّه كل قطعة من دول، وتدخّليها الفرن على درجة حرارة، اللهم صل على سيدنا محمد، 180 درجة. يُفضّل كمان تحطّي على 160 وتسيبيها براحتها خالص، أنا عايزاها تتكرمل كده براحتها، تستوي من تحت ومن فوق. أنتِ طبعًا تكوني مولّعة الشواية، أول ما تاخد لون من فوق اطفي، و اللهم صل على سيدنا محمد، ولو كانت لسه ما استوتش من تحت سيبيها تستوي من تحت. طيب لو كانت هي مثلًا زي ما هي عملت معايا كده، خدت لون من تحت ولسه من فوق ما خدتش لون، حطّيها ارفعيها تحت الشواية لغاية لمّا تاخد لون، وبعد كده ابتدي تطلّعيها. أنا عايزاها كده تتكرمل من تحت ومن فوق وتكون جميلة، بصراحة أنا باحب حاجة تكون يعني واخدة حقها في السوا. طلعناها وبعد كده هنجيب العسل بتاعنا ونحطه وهو ساخن. بصراحة العسل بتاعي كان دافي، ما كانش بيغلي، يعني أنا ما لحقتش أغليه، هو كان بِرِد معايا ما لحقتش إن أنا أغليه تاني، كان يا دوب دفا، فما كانش اللهم صل على سيدنا محمد، لمّا بتحطيه ما بتحسيش كده بفوران. أهم حاجة يكون البسبوسة سخنة والعسل يكون بيغلي، تشيلي بقى من العسل وتحطي على البسبوسة، تحسي كده إن في فوران بيحصل، في غليان كده بيحصل في البسبوسة. بس ما شاء الله البسبوسة برضه كانت ناجحة معايا، ويعني ولا فرقت أي حاجة. البسبوسة ما شاء الله باحط لها بتشرب العسل، تمام. لا تزودي كتير أوي عسل يعني، ولا تقللي أوي. كل حاجة كده في الإيه، في القانون زي ما بيقولوا يعني. حطينا على نُص كيلو كل كمية العسل بتاعتنا، اللي هي عبارة عن كوباية ونُص من السكر وكوباية ونُص من المَيّة، خدوا غلوة بس على النار، غلوتين كده بالكتير على النار، أو دقيقتين بالكتير على النار، وتبتدي إن أنتِ ترفعيهم من على النار، تمام. هنغطّيها بقى ونسيبها، المفروض يعني ما تتقطّعش غير تاني يوم، بس أنا بصراحة أولادي ما كانوش صابرين، فاضطريت إن أنا أقطّع لهم كل واحد حتّة كده، وسِبت الباقي لتاني يوم قطعته. بس ما شاء الله حتى اللي قطعته في يومها يعني ما كانش اتبهدل معايا أوي، يعني طلعت برضه سليمة إلى حدٍ ما، وكان طعمها حلو. بس البسبوسة بالذات لمّا تسيبيها لتاني يوم، تقطّعيها وتاكليها تاني يوم، بتكون أفضل بكتير، في القوام بقى وفي الطعم وفي كل حاجة. بسم الله ما شاء الله، حاجة كده كانت آخر جمال، ضبطت معايا من أول مرّة. أنا بس احتاجت إن أنا أحط شوية حليب كده على العجينة عشان أوصل القوام اللي أنا عايزاه، بس كده. وده أصلًا لإني ما كنتش حاطة نُص كوباية كاملين، يعني كنت حاطة ربع كوباية، فأنا حطيت كمان شوية حليب، فبقى كل المقدار نُص كوباية اللي أنا قايلة لكم عليها، تمام. وبرضه عينيكم تكون هي الإيه، الفيصل يعني، أو هي الأساس، هي اللي تشوف قدّامكم، وزي ما تشوف تعمل، يعني شوفي الحاجة كده قدّامكم عايزة والّا مش عايزة، تمام كده. بسم الله ما شاء الله، حاجة كده آخر جمال. نقول المقادير تاني. اللهم صل على سيدنا محمد. مقادير نُص كيلو، بنحتاج نُص كيلو دقيق بسبوسة، نُص كوباية من السمنة، نُص كوباية من الحليب، ونُص كوباية من السكر، نُص، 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 يعني نُص دقيق سميد، نُص كوباية سكر، نُص كوباية سمنة، ونُص كوباية حليب، اللهم صل على سيدنا محمد، باكو زبادي، اللي هو علبة الزبادي. الكلام ده كله هندوبه على النار، على نار هادية كده، قبل ما يوصل لمرحلة الغليان نشيله، تمام. ويُفضّل تسيبيه يهدى شوية قبل ما تحطيه على المكونات الجافة. المكونات الجافة اللي هي نُص كيلو دقيق بسبوسة، نحط عليها معلقة صغيرة أو نُص معلقة كبيرة من البودر، وجوز هند وذرة ملح.